السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم معي فيديو جديد وصفه جديده من وصفات قناه عالم هبه. مرحبا بكم معي في هذا الفيديو ان شاء الله ديال اليوم. لا فيديو غادي يكون مغربي 100%. غادي نحضر معكم فتات الشطبه اللي كيعرفوها غير المغربيات الحرات. المهم هنا على بركه الله غادي نبدا معكم في المقادير. كنحتاج اللحم، المهم يمكن لكم انكم ديروها بلا لحم ولا ديروا فيها القديد والكرداس، كتجي واعره بلا القديد والكرداس. انا ما متوفرش عندي هنا. عندي حبرشات، عندي الحلبه، حبرشات راه عندي مدقوقه ما عنديش اللي هكاك. واحد شويه الصفيره او الملون الغذائي، راس الحانوت، الملح، الكمون اللي بزار، عندي تحميره والملح وشويه الخرقوم. عندي هنا البصله، عندي مطيشه، مهم بصله تقريبا 2 حبات صغارات، قزبر ومعدنوس. مطيشه تقريبا شي 3 الحبات هادو اللي حكيت. المهم هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج فيها. غادي ناخذ الكوكوط ديالي او الاناء اللي غادي نطيبو فيه، وغادي نوضع فيه هاد المقادير كما قلت لكم. الا ما عندكمش اللحم ما ديروهاش. انا ما متوفرش عندي الكرداس، ولكن راه كتجي بالقديد والكرداس رائعه، كتعجبني انا الصراحه بالقديد والكرداس اللي كتجي غزاله بزاف. الا ما عندكمش لا قديد لا كرداس لا لحم لا حتى شي حاجه، ديروها غير عادي. بعض المرات حتى انا كنديرها بلا حتى شي حاجه. هنا كنزيد عليها شويه الزيت البلدي على اللحم مع البصله، ثم كنضيف العطريه، راس الحانوت، الملحه، كمون، شويه القرفه. نسيت ما قلتش لكم في الاول، غير شويه، واحد 2 عويدات ديال القرفه. صافي العطريه كامله. المهم كل حاجه كديروا معلقه من الحاجه. قزبر ومعدنوس تقريبا شي 2 معالق بحال هكاك. المهم بالنسبه للملون الغذائي ما غاديش ندير هادشي كامل، غندير غير شويه لان كثير في هاد العلبه، ندير غير شوي. المهم غادي نحل هاد التصفيره، ندير واحد شويه غير باش كتعطيني اللون، لان كتجي المرقه بيضه لما درتش فيها. دير غير شويه، هانتوما راه خليت ما درتهاش كامله. وبالنسبه للحلبه راه ما غاديش نديرها حتى هي كامله، غندير غير واحد شويه منها لان ما عنديش مع الحلبه بزاف كنبغيهاش. وحبرشات مطحونه، عندي ديجا مطحونه. ما عنديش اللي حبوب. الا عندكم حبوب ضيفوها حتى هي حبوب، تقريبا معلقه كبيره، المقياس ديال معلقه كبيره. صاي وغادي نضيف حتى هاد مطيشه ونوضعها فوق النار ونخليه حتى يتقلى مزيان اللحم ديالي. صاي دابا من بعد ما غادي نوضعو فوق النار ونخليه مزيان حتى يتقلى اللحم، حتى يتحمر مزيان. غادي نعمر عليه الماء، يكون مغلي، من الاحسن يكون طايب، يستحسن انك ديريه طايب. نسيت ما قلتش لكم غادي تضيفوا حتى ورقه سيدنا موسى، نسيتها. وحتى الثومه حتى هي نسيتها، عاد ضفتها دابا. الثومه وورقه سيدنا موسى نسيتهم في الاول ما قدمتهمش، دابا عاد غادي نضيفهم.
الكوكوط كتصفر. دزت كنقي في العدس وفي الفول. مهم بالنسبه للقياسات راه كيبقاو على حسب افراد العائله. المهم كتكثروا شويه العدس والفول، ماشي بزاف، تقريبا كاس ديال العدس وزلافه ديال الفول اللي درت. صايي غادي نغسلها دابا كيف ما كتلاحظوا مزيان، وغادي نوضعها في الكوكوط ديالنا من بعد ما خليت اللحم حتى نص حتى طاب نص طيبه كيف ما كتلاحظوا. غادي نوضعها في الكوكوط وغادي نسد عليها ونخليها تاني طيب، وندوز نوجد الدقيق اللي غادي نضيف في الاخير ديال باش غادي ندوروا فتات الشطبه ديالنا. المهم هذه الفتره هذه هي المهمه في فتات الشطبه. خصكم تقادوا هذوك الكويرات بالدقيق. المهم فتلوها مزيان حتى تبقاو ترشوا بالماء بالقليل ديال الماء، وانتم كتخدموا بيديكم، وانتم بهذه الطريقه نتوما كترشوا بشويه الماء وتخدموا بيديكم. عاد غربلوا داكشي اللي طاح تاني ديال الدقيق، عاودوا حتى هو فتلوه حتى تحصلوا على بحال شكل محمصه، دوائر ديال العجينه. صايي وغادي نوضعها في الطنجره ديالنا ونحركها مع التحريك دائما، ولكن هذه ما كنوضعها حتى كيطيب الماء. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كنوضع على نحصل على هاد الكويرات بحال هكا، وانا كنوضع في الطنجره وانا كنحرك، ما نزقاش من التحريك باش ما تعجنش. صايي في هذا الوقت دابا كنبقى نحرك حتى كطيب العجينه تقريبا واحد ربع ساعه، حتى كطيب هاد العجينه ما كتبقاش المهم كطيب. صايي وكنكون كملت فتات الشطبه ديالنا، و هادشي اللي كاين هنا كيف ما تلاحظوا. ها هي راه طابت. المهم ها نتوما كيف ما كتشوفوا كنحصل على هذا الشكل بحال هكذا. دابا غادي ندوز ان شاء الله نقدمها معكم في اناء التقديم. وهذه هي القصريه اللي غادي نحط فيها. الا بغيتوا تحطوها في التبصيل حطوها، المهم انا فضلت انني نوضعها في القصريه. احنا المهم بنديروا شي حاجه اللي بلديه، يعني خصنا نبقاو في اطار البلدي. المهم غادي نوضع الفتات ديالنا. هانتوما شوفوا كتجي بحال هذا الشكل، كتجي خاطره صراحه، راه كتجي رائعه وبنينه بزاف. ما نقولش لكم غير جربوها، وهي دوا لهذا البرد صراحه. فيها راس الحانوت، فيها مهم زوينه للبرد وغزاله صحيه بزاف. المهم كنصحكم بانكم تحضروا هاد الفتات، راه كتجي غزاله بزاف. وصراحه كنشكركم على حسن المتابعه، ونتمنىكم انكم تجربوها وتردوا عليا في التعليق كيف جاتكم. وصراحه راه كتجي غزاله بزاف. وما تنساوش خليوا لي لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد في قناتي. وكنشكركم بزاف على حسن المتابعه، ونتلاقاو مره اخرى في فيديو جديد في وصفه جديده. وكنشكركم مره اخرى. ومهم زيدوا عليها شويه الزيت البلدي من الفوق باش كتجي النكهه ديال الزيت البلدي رائعه. وإلا عندكم حتى السمن حتى هو زيدوه فيها من بعد ما كطيب، ملي تكون تتغلي كتحركوا فيها زيدوا شويه السمن. انا ما متوفرش عندي ما درتوش، ولكن الا درتوه راه كيعطي واحد المذاق اللي رائع. مهم نخليكم في هذا لا فيديو. مع السلامه، تلاقاو ان شاء الله في لا فيديو اخر. وشكرا على حسن المتابعه مره اخرى. وما تنساوش لي لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد في قناتي، وبارطاجيو مع الاهل ديالكم مع صحاباتكم. دعموا قناتي باش ان شاء الله كل مره نبقى نحط لكم الجديد.